هيدي ال10 لولار تمن مكبات النفايات بلبنان 20 سنة، وبعدنا عم ننطم بجبال النفايات وعم نموت من روايح كارثة بيئية مطمورة بجرور الفساد وصفقات محارق مشبوهة. والسبب؟ ومين دفع ثمنها؟ نحن. بس نحن مش فرق عملة.